عطيلي دير مع كيم كارداشيان وما تعطيش. خويا، واحد الترينه دايرة معاه، تنتسنى، الله يحفظك، لابس تا هو بحال تريكو. شنو سميتو؟ صلاح. سبحان الله العظيم، وانا. ولكن هذاك تندوي معاه طويل، انت راه قصير. اه، كيبان لك طويل. ما ناقشناش هذا الموضوع في انستغرام، اما انا راه الحقيقة راه هادشي اللي عطيت الله السلام. وراه كان عليك تناقشوا معايا، راه تيهمني انا الطول. اش كيهمك الطول؟ هادشي اصبر. ايوا انا فرقعت امك حتى انايا. شوف اش بان لك حبيبه، هكا ما حشوماش عليك نخرج انا وياك هكا عراجه عليك؟ وانا ماشي في متر 90. حيد بعدا هاد اللي، الله يحفظك. وكنت طويل ندوي معاك وتجي ليا هكا، ولكن دابا انت قصير، تتبان لي بحال شي مومو. اش كاين الاحساس ديالك معايا كيفاش؟ الانوثة غريبة على الذكوره. والله. لا حيد، لازم نصرفق جد امك الكلب، نحيدك الضوط عينيك. القصير اللي ولد مانيش شي واحد خارجه معاه فيه متر 40. نتفارقوا واقيلا. لا، غادي نتفارقوا، ماشي غادي نتفارقوا. حتى انا كنت غادي من فهمتي فين غادي مليح. انا غادي بين نتخدى عند واحد مول الصاكا، واحد كامل. سيري الله يسخر. يلا حيد ليه تيك، غادي نبوشيك. دريه كتشك من كامل.